دابا غنطرقوا l'architecture ديال لي سيت ويب. دونك l'architecture ديال une application ديال لي سيت ويب. l'architecture sont كاينين deux architectures. l'architecture deux architectures كاينه deux tiers وكاينه trois tiers. donc deux tiers c'est très simple, tu confais un client ou un serveur. donc on a un client, on a un serveur. donc le client هذا تنطابيو فيه google.com مثلا اولا لو لين ديال لابليكاسيون ديالنا نون ديال لابليكاسيون ديالنا ولا السيت ويب ديالنا في جوجل كروم ولا فايرفوكس. كتمشي اون روكيت كتمشي للسيرفر. هاد لو سيرفر شنو تيدير؟ مثلا كتبت google.com يعني غنمشي ل index.html ولا عند مثلا index.html وغادي يمشي غادي ياخد ليا لاباج بيان لو كود سورس ديال هذاك index.html وغيتريتيه وغيرجع ليا لا ريبونس ديالي لو روتور ديالي فيه لاباج ويب اللي خصها تافيش عندي انا. هاد لاباج ويب شنو كيكون فيها؟ تيكون فيها HTML CSS جافا سكريبت. كما قلنا ما عمر نافيغاتور كيبين تيعطينا شي حاجه اللي كاينه في السيرفر. دونك كيعطينا HTML CSS جافا سكريبت. ديما كيوصل HTML CSS جافا سكريبت نافيغاتور. والنافيغاتور هو اللي عنده القدره انه كيفهم هادوك لي باليز اللي كاينين في وسط HTML ولا كيفهم هذاك الكوداج اللي كاين في HTML. هادشي اللي كاين في l'architecture دو تيير. دونك شنو اللي كيسهل شنو هو لوبجيكتيف من هاد l'architecture دو تيير؟ سي كو لو سيرفور لي سونتراليزي محطوط واحد يعني فشي بلاصه بعيده تيمكننا اكسيديو ليه غير باغ نافيغاتور. يعني كندخلو للنود دومين. هذاك النود دومين كيمشي لبزاف ديال لي سيرفور كيديرلو لا ريزوليسيون ديال لو نود دومين كيتبدل الادريس اي بي من بعد كدوز لواحد لو سيرفور يعني كدوز السيرفور دي ان اس هو اللي كيدير هاد لو تريتمون هذا. من بعد كدوز على بزاف ديال لي سيرفور كيصيفط دي ريديريكسيون سيرفور دي اخرين. كاين دي سيرفور بروكسي كاين بزاف د الحوايج عاد كيوصل لو سيرفور اللي هو اللي فيه الكود سورس اللي كيدير فيه لو تريتمون وعاد كيرجع عاوتاني الريزولتا النافيغاتور ديالنا اللي هو لو كليون. دونك غادي ندوزو لا دوزيام اركيتكتور اللي هي 3 تيير. l'architecture 3 tiers تكون هي مكونه من ثلاثه ديال لي نيفو. دونك كاين لو كليون لو سيرفور اي لا باز دو دوني. دونك هنا شنو كيطرا؟ عندنا ان كليون اللي هو google.com اللي دخلنا فيه google.com اللي هو النافيغاتور ديالنا. اون فوا تندخل النافيغاتور ديالنا google.com شنو كيطرا؟ كتصيفط ان روكيت لو سيرفور. كما قلنا كيدوز على بزاف ديال السيرفرات كيوصل لو سيرفور اللي غادي يدير فيه لو كوداج اللي غيلقى فيه لو تريتمون لو كود بيان الالغوريثم اللي حنا دخلناه ولا البروغرام اللي خدمناه باش تريت لنا هادوك لي زانفورماسيون اللي تصيفطوا ليه. دونك كيمشي لو ليان كيدخل لهاد لو سيرفور. هاداك لو سيرفور شنو كيدير؟ تيتريتي هاديك لا روكيت. الا كانت فيها شي حاجه د تريتمون خصو يجيبها من لاباز دوني. دونك كيمشي لاباز دوني كيجيب لنا لي دوني اللي مستوكين فيه لاباز دوني كيكونسلتي لي دوني كيجيبهم اولا كيانسيري اولا كيسوبريمي اولا كيديليتي اولا كيابديتي ديال ابديت لي زانفورماسيون. دونك هذيك الباز دوني هي سو فورم دي طابل تيكونوا مخفيين فيها لي دوني بحال هكا دي كاز كتحط فيهم لي دوني ديال كل واحد. تيكونوا بحال هكا اندكسين بواحد لي شون. غنقولو لو شون سميتو نو برينون اج مثلا. كنمشي كنجيب لي دوني ديال هاد لي شون هادو وكنخرجهم وكنسيرتهم عاوتاني كنرجعهم وكندير التريتمون ديالي. كنشد هادوك لي دوني وكنستفهم اون باج اللي هي كتولي باج HTML CSS جافا سكريبت وكتصيفط ليا النافيغاتور. دونك النافيغاتور شنو تيدير؟ كيشد هذاك لو كوداج وكيحولو باج ويب باش تبان لنا حنايا اون باج ويب فيزوال بها ان انترفاس. هذه هي l'architecture 3 tiers. دونك الفرق ما بيناتهم 2 tiers و 3 tiers
2 tiers تيكون فيها دي سيت ستاتيك أولا دي باز دو دوني هما سون تكست fichier point text مي architecture 3 tiers هي فين كيكون فيها كنزيد فيها واحد ليليمون اللي هو لا باز دو دوني كيستوكاو لي زانفورماسيون ديالنا. نتمنى تكون في هاد الفيديو هذا وعندنا فيديو الاخر ان شاء الله اللي غادي نهضروا فيه على الالغوريثم.